فيك تخبرنا شوي عن قصة حياتك ولحديت ما وصلت مثلا صرت مدرب وبعدك بتمارس هذه الرياضة؟ هلا بالنسبة لي أول شيء زهير ناجي، لاعب ومدرب ألعاب قوى، إن كان على المستوى الوطني أو على المستوى النادي اللي أنا بنتمي له واللي هو نادي أنتر ليبانون، واللي هو من بطل لبنان للسيدات، مركز أول بعدة بطولات وثاني على الرجال. بالنسبة للشيء الشخصي اللي عندي، أنا بألعاب القوى 37 سنة كلاعب، ومن 5 سنين كمدرب على المستوى الوطني وعلى مستوى النادي مثل ما سبقت وقلت. وبعدني ولا ما زلت عداء ومدرب، وأطمح أنه يكون عندي أبطال على المستوى اللبناني والمستوى الدولي. المستوى المعيشي أو بهالفترة اللي هلأ فيها الوباء اللي هو مجتاح كل الناس، خصصنا بعض التمارين للاعبين ليضلوا على جاهزية تامة وما يرجعوا إلى الوراء، يكونوا جاهزين لأي استحقاق قادم، وبنفس الوقت ما يخسروا هيدي الرياضة اللي نحن بنحبها وبنعشقها، ويكملوا مسيرتهم الرياضية. وانت خلال هذه السنين تدريب كيف استثمرت مهارتك للرياضة؟ هلا هي استثمار كلمة ممكن تكون يعني اللي هلا بيقول مثلا استثمار، نحن لعبة ألعاب القوى هي منا استثمار مادي أو مستقبلي، إن كان للمدرب أو للعداء أو العدائين أو لأي لاعب ألعاب قوى بيمارس هاي اللعبة بشتى مسابقاتها يعني. فالاستثمار هو عبارة عن كيفية أنك تفوت على المجتمع الرياضي أشخاص بارزين على مستوى هاي اللعبة، وبنفس الوقت يكونوا هن عندهم طموح وحب لهي اللعبة تيوصلوا لمستويات كثير عالية كمان على المستوى الوطني أو الخارجي. بالإضافة الاستثمار كشخص لإلي أنا كشخصياً وكلاعب وكمدرب، الشغف اللي عندي إنه اللاعب يوصل لمطرح يكون راضي عن حاله، وهيك بيرضيني وبيرضي استثماري مثل ما بيقولوا. والهدف تنمية القدرات البشرية اللي هي الفئات العمرية الصغيرة تيوصلوا تيكونوا موهوبين، وبنفس الوقت يكون عندهم القدرة يكملوا هاي المسيرة. وهلا انت طريقتك التدريب مع العدائين، شو منهجك في التدريب؟ المنهج أول شيء أنا كمدرب بتطلع أنه بشخصيته للرياضي اللي هو بده يكون جاهز لغمرة المسابقات والبطولات. أول شغلة بتطلع فيه أنه بشخصيته العقلية. إذا بشوف في شخص عنده التزام وتركيز، بعطيه من كل قلبي، بعطيه وقت، بعطيه بما يكفي ليكون بيوم من الأيام بطل على المستوى الوطني. وإذا كان عنده طموح أكتر وعنده التزام وجدة، أكيد بيوصل لأعلى المستويات إن كان داخل الوطن أو خارجه. وكيف كمان اسلوبك بالتواصل مع اللاعبين؟ يعني اذا كان لاعب حس حاله بطل عنده موتيفيشن، بطل عنده هيك دور المدرب دائما بده يكون ايجابي للعيبه، ومثل ما ذكرت قبل، التزام اللعيب هو بخلي المدرب يكون معه سلس، جدي،
يكون عنده نوع من التعامل المتبادل بيناتهم. بعض الأحيان المدرب بيسمع للاعب، بياخد منه اشياء بيقدر هو يستفيد منها. المدرب منه عصا سحريه او حامل كمان انه عصايه ولاحق اللعيبه فيها وبدكم تتمرنوا وبدكم تقصوا. دائما المدرب هو بده يريحه نفسيا للاعب بامور كثيره حتى يوصل للمستوى المطلوب. هلا انت بتتمرن الاعمار تحت 18 فوق 18 او كيف؟ هلا بالمبدا نحن لما بنعمل دورات تدريبيه بناخذ بعين الاعتبار عده عوامل. العامل الاساسي المستوى اللاعبين اللي هن تحت 18 بدهم عنايه خاصه وتحضير خاص تيوصلوا ل 18 وما فوق يكونوا عارفين لعبه العاب القوى بكل حوافزها. العاب القوى هي منها ركض ومنها سرعه ومنها العاب بالميدان. الاشخاص اللي هو المدرب اليوم بشوف فيهم اي لعبه بتناسبهم بيشتغل على اساسها يقدروا يوصلوا لمراحل بعد 18 ويختص بلعبه بتلائم قوته الجسديه والفكريه تا يقدر انه يكفي بهيدي اللعبه. واليوم نحن بنشتغل على الفئات العمريه الموهوبه اللي هي بتطلع من الاعمار الصغيره ببعض الاحيان بكون عنده قدره على استوعاب هيدي اللعبه وبنفس الوقت بيكون موهوب بشغله معينه بيكتشفها فيها المدرب وعلى اساسها بيوجهه لاي لعبه بتناسبه ليكون قطع السن اللي هو 17 او 18 سنه. وهلا لما يبلش تدريب او يفوت بهالمجال الرياضي شو الاخطاء الشائعه باللي بتصير معهم؟ اهم شغله يعني انا كمدرب بالمسافات المتوسطه والطويله لما بكون عم بحضر لاعب لفترات طويله بكون اكيد درست شخصيته و بطريقه التعامل معه. فاذا كان لاعب موهوب وقوي وبنفس الوقت عنده غرور وما بيسمع هذا الغلط الكبير. اهم شغله اللاعب بده يكون عنده ثقه بالمدرب والشيء اللي هو بيأديه وبيعطيه تيقدر يوصل للي الهدف اللي هو بيكون راسمه كان المدرب للاعب والعكس صحيح. واهم شغله انا نصيحه مني لكل اللاعبين خاصه المسافات المتوسطه والطويله اذا ما كان عنده ثقه كافيه بالمدرب ما يكمل معه. والاهم من هيك اليوم عندنا في اشياء كثيره بلبنان خاصه انه اليوم لما ببلش الشخص يمارس لعبه العاب القوى ويبلش مع مدرب ببلش دينته تروح لفلان وفلان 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 وهون ببلش الضياع. يعني اليوم اهم شغله ثقه المدرب باللاعب والعكس صحيح كمان اللاعب بده يكون عنده ثقه بالمدرب وبالشيء اللي عم بيعطيه. واكيد هيدي اللعبه مش بشهر وبشهرين وبسنه وبسنتين بيبرز فيها اللاعب. والمدرب ليكتشف هذا اللاعب بده يكون عنده عمر تدريبي معه ليبلش يشوف على شو لازم يهيئه لازم يعطيه وبنفس الوقت تيقدر يوصل للجاهزيه التامه ويختص بألعاب معينه تدريجيا. وعم بحكي بشكل خاص للاعبين المسافات المتوسطه والطويله. عندما بنبلش نحن بنمرن اللعيب على مسافات متوسطه وطويله بنعني يعني اللعب على المضمار المتوسطه لي 1005 3000 5000 والطويل ببلش على 10000 وكل ما عمره شوي كبر كل ما بيختص لسباق الماراثون وهو الهدف يلي بيطمح له اللاعب بالمسافات المتوسطه والطويله انه بس يتقدم بالعمر وحابب انه يكفي ركض مثل ما انا هلا بعدني عم بكفي وعم بركض بصير عندي اختصاص سباقات ضاحيه وماراثون
وهالاشكال أوكي. هيدي. وهلا بين المسافات القصيره والمسافات الطويله مثل الماراثون 42 كيلو، نعم. شو حسيت الفرق بالاكسبيرينس؟ هلا المسافات القصيره دائما تعد هي مسافات سبرنتر، السرعه اللي هي من ال 100 لل 400 متر. مم. وعندك مسافات المتوسطة، في لعبة بتلعب دور ما بين المتوسطة والسرعة هي 800. مسافات المتوسطة هي تعد من 1005 ل 3000، وبال 5000 وطلوع تعد مسافات طويلة. اللاعب اللي بيكون عنده قدرة وقوة وعمره صغير بيستفيد دائما من قوة التوقيت اللي بيشتغل عليها على المسافات المتوسطة اللي هي 1005 5000. وبصير عنده اوقات كثير سريعه، وعند لما بيتخطى العمر ال 30 بدال ما يدب اغراضه بيروح يقعد بالبيت، ف بيرجع يضل عنده استمراريه كلاعب وكمدرب، تيشوفوه لاعبينه انه الكوتش تاعنا بعده عم بيشتغل وعم بيشارك ببطولات، بصير عندهم نوع من التعلق بهي اللعبه اكثر. ف بصير عنده كمان اللاعب بشوف الكوتش عنده مثلا وصل اخذ سنينه باوقات كثير منيحه ورجع ضل عم يركض تيوصل لهدف اللي هو هدف الماراثون ويعمل اوقات منيحه. بده يضل عم بيتابع بتمارينه الخاصة وقوته ومتابعته للتمرين اليومي، وبصير شخص يحتذي فيه اللعيب، يعني بصير بيعطيه قوة من اللعيب. وأنا أكثر الأحيان بتمرن مع لعيبتي على أوقات لعيبتي، بعطيهم القدرة النفسية والعضلية كمان بنفس الوقت، لأنه هود الاثنين بألعاب القوى بيشتغلوا مع بعضهم، وبصير عنده التزام أكثر وجدية بالتمرين. دائما لاعب ألعاب القوى بده يكون عنده تحسن مستمر، بغض النظر ببعض الأحيان إذا مرق بأشياء نفسية، أشياء تعب، درس، شغل، بهذا الأشياء بيتأخر شوي، ولكن بيرجع بينتقل نقلة نوعية سنة بعد سنة. والأهم من هيك دائما لاعب ألعاب القوى منقيس عمره التدريبي مش العمر الشخصي تبعه. ياما في أبطال بسن ال40 بياخذوا بطولات أولمبية وبطولات عالمية الرياضية. يعني حتى أنت كنت بيتر وقت يكون في بماراثون بيروت. صح. أنا شو ما بيطلب مني الواجب لخدمة الرياضة اللي هي أنا بعدها هيدا عمل إنساني كتير كبير من قدمه للمجتمع، ما بقول لا. وخاصة مثل جمعية بيروت ماراثون اللي هي اليوم للأسف يعني وقفنا النشاطات الرياضية بظل الأوضاع الراهنة اللي عم نمرق فيها بالبلد، وأنا أكيد اللي حنرجع أحسن وأقوى، وكلياتنا حنكون إيد بإيد، إن كان كأندية وكاتحاد ألعاب القوى وكجمعية بيروت ماراثون وكجمعيات على كل الأراضي اللبنانية نحو الأفضل والأحسن إن شاء الله لمستقبل أولادنا وإخواتنا وأصحابنا وأصدقائنا. وهذا اللي أنا شخصياً بطمح له. فقال يوم من الأيام كنت بيسر على ماراثون 2018 وانطلب مني أني أكون حدد وقت، وحددت وقتها أني أعمل بيسر ل3 ساعات 00، والحمد لله وصلت على النهاية 3 ساعات 00. بس للأسف وصلت لحالي. لحالي. مثلا هي كان شعور حلو انه بس انه تكون مثلا عم تركض وحواليك عم يركضوا معك ليجيبوا مثلا 3 ساعات. صح. بس وانا اللي كانوا اولموني هيدي المهمه عندهم ثقه كافيه اني اكون على قد المسؤوليه، واكيد كل حدا شارك بهذا الوقت كان على قد المسؤوليه. بس انه قول جمله انه شو بتنصح بنصح يعني هيك الشخص اذا بده يبلش يفوت برياضه حيلا مجال رياضه، شو بتعطيه نصيحه؟ أنا بشكل عام رح نشيل قصه العاب القوى بشكل عام. بتمنى لكل اهلنا واخواتنا بالوطن ممارسه الرياضه هي نوع من تريح
النفس، يعني نفسية الإنسان، وتهذيب الطاقة يلي هي جواته، تنفيسها. ودائما بده يكون عندنا عامل إيجابي للحياة تستمر بكل الظروف اللي عم نمرق فيها. فالرياضة هي أنا بقول البنادول، يعني الواحد بياخد بنادول بطل عنده وجع راس. أنا اللي بحس فيه وبأكثر اللاعبين اللي هن بيتمرنوا معي إنه الرياضة هي دواء لنا. مم. وأنا أكيد الكل بحب وبيتمنى إنه يعمل سبور، وعم شوفهم كتير كتار بهالأيام اللي نحن عم نمرق فيها. بقول لهم دائما يستمروا، الرياضة كتير منيحة، الرياضة بتبعدنا عن أشياء كتير خطرة وما رح سميها، يعني هي كتير كتيرة. وأهم شيء حافظوا على إنسانيتهم بوطننا، ويكون عندهم إيمان، ودائما ما يفكروا بالشيء السلبي، دائما يفكروا بالشيء الإيجابي، وبنوصل لكل شيء بإذن الله ان شاء الله. لكن بتشكرك اليوم. بتشكرك أنا محمد والأخ العزيز، وإن شاء الله هيك الله سبحانه وتعالى يقدم لنا الخير ان شاء الله يا رب. لهالبلد لبنان، تنعطيها ونعطي أولادنا ونعطي أبنائنا وأصحابنا ولاعبيننا وأبطالنا بما في يكفي من حياتنا